حبايب قلبي، فيديو سريع. اليوم أكلتنا ششبرك. العجينة عبارة عن طحين ومي، رشة ملح ورشة سكر، وما بدها تخمير، يا دوب تخلوها ترتاح شوي. ولقيت هاي الطريقة أسهل طريقة لتشكيل الششبرك وما بتاخد معكم وقت أبدا. وبالنسبة للحشوة، فيكم تقلوا لحمة مع بصل، وممكن تعملوها على الطريقة الشامية يلي هي كمان لحمة نية مع الكزبرة، بس أنا اليوم حبيت أعملها مع لحمة مقلاية. وشفتوا تشكيلها كتير سهل وكتير حلو، ما بتاخد معكم وقت. وهون نخلت أو صفيت اللبن بالمنخلة، لأني ما بحب استخدم الخلاط، وقدهم حطيت مي ومعلقتين نشا، وهون حطيتهم على النار مع التحريك المستمر. ما لازم تتركوا اللبن أبدا أبدا. هذا العيار المزبوط، لا بتزيدوا لا بتنقصوا، بيطلع معكم كتير ممتاز. هون بعد ما غلى اللبن نزلت العجينة، وهون عملت التقلاية يلي هي عبارة عن توم وكزبرة، وبس استوى العجين نزلتها. وإن شاء الله تكون عجبتكم، وبالعافية.